الطريق. ابو رايد، ابو رايد، ابو رايد. رمى. ليكو البيت الحجر مرهاق. راصده. راصدوه، شفنا في طلاقه ولا برا هو؟ برا، برا يا ابو رايد. برا ورا ساتر. ابو رايد، ابو رايد، ابو رايد. يا ابو رايد. يا خال ظبط الشباب ورجع لعندي، طالبنا شو اسمه ابو فراس فوق عند الهاونات. ضرب. مو هذيك عربة البي ام بي ولا لا؟ وينها؟ ضرب. ولا ساتر؟ تنيا تنيا ابو. صوت صوت. يا ابو وسام، ابو وسام. ابو وسام، ابو وسام. بقول هاونات بالضيعة طلع شو اسمه؟ ابو وسام شو الوضع تمام؟ شو اسم الشاب هذا اللي كان معك؟ ابو محمد لعند ابو فراس للضروره، مرهق ابو محمد لعند ابو فراس للضروره. يا ابو وسام الوضع تمام عندك؟ يا عماد. احمد سعد احمد محمد يلا. شو كيف الوضع عندكم؟ الوضع ماشي الحال الحمد لله رب العالمين، بس كان قصف عنيف لهلا قصة ما خلينا. طيب احموا حالكم كويس ماشي؟ احنا شايفينه لو قصف. احنا هون كمان كويسين كريم شايفينهم. ابو محمد يا عبد الكريم يا حمصي. عمار محمد عمار عمار. يلا خير، احموا حالكم، ديروا بالكم على حالكم. يا حمصي يا حمصي يا حمصي.